انت تيمون ظابط اتو سيبوني ايه ده انا فين انتوا مين وعايزين مني ايه مستر ريكس هيقابلك دلوقتي مستر ريكس هو مش المفروض اسمه مستر اكس ايه مستر ريكس دي انا مستر ريكس يا تيمون بومبا مش ممكن انت بتعمل ايه هنا ايوه بومبا بومبا صاحبك فاكره صاحبك اللي رميته زي الكلب في الشارع ما تقولش زي يا صاحبي انا رميتك في الشارع وانت كلب فعلا بس ايه هلا العز ده كله جبته منين اليوم اللي انت رميتني فيه في الشارع خبطتني عربيه ويا شاء العليم القدير ان صاحبه العربيه تبقى جولفهان ده هانم المنوفي الوريث الوحيد لمصانع المنوفي للاساتك عبيط انا بقى عايزني اصدق ان الاساتك تعمل الفلوس دي كلها واكتر عبيط يا ابني يا ابني الاساتك داخله في كل حاجه كل تفصيله في حياتنا شرابك في استك غيارك في استك دمك في استك الترابيزات الاشجار المصانع المزارع عندك حق يا بومبا الاساتك اصبحت كل شيء في حياتنا وانت طبعا اتجوزتها وبتضحك عليها وانت فاكرني ما عنديش ضمير زيكم يا بني ادمين لا طبعا انا بضحك عليها بشكل مختلف هي فاكراني كلب وانا بشتغل ريكس ريكس جود بوي جود بوي ما تقعدش بره كتير علشان الدنيا برد عليك ها جود اتعلمت حاجة يا مهزق اتعلمت يا صاحبي بس هي ما تعرفش انك مستكلب هي لما بنتني كنت كلب وسميتني ريكس ولما بقيت بني ادم اكتشفت انها ما بتشوفش فكملت انت كده نضيف خسارة يا بومبا هي دي مبادئنا طب انا عايزك تحط نفسك مطرحي اعيش انسان كحيان ولا كلب ميسور الحال لا طبعا كلب منصور الحال بقولها يا صاحبي بينوبك ثواب وتعضني عضني يا صاحبي عضني وخدني اعيش معاك في العز ده كله انت تفكر ان انا جايبك تعيش معايا في العز انا جايبك اذلك ننسى اللي فات يا صاحبي ده احنا عشنا عضني يا بومبا اللي باع ما يتعضش حراس ابوس ايدك يا بومبا اوعى ما تنجزش ايدي حراس تاخدوا الكلب ده ترموه في الصحراء وبعد ما تعذبوه تعمل ايه يا ابني مش عارف قلت الكلب يا ابني هو امسك بقت لي سجاير وانت جاي ابوس ايدك يا بومبا امشي عضني يا صاحبي امشي عضني امشي عضني يا صاحبي عضني يا صاحبي القمر بتاعتنا جت فرانشيسكا ايه يا حبيبي ايه ايه مش هتعرفين على صاحبتك بقى ولا ايه ريكس تعال شوف انا جبت لك ايه ادخل يا ابراهيم جود بوي روي كلب علشان يونسك